انا باش نكونوا واضحين، راه تقدروا تجيو ما تلاقاوش معاه. الصراحة ما فهمتي، ما مفهومش التوقيت ديالو، وكانت فاش كتجي تتسولهم يشيروا عليك بالاوقات. قال لي الاول، قال لي تقريبا 8 وثلث، 28 دقيقه، قال لي واحد اخر 29 دقيقه، وحنا نمشيو ديك الساعه، حنا كانت ديك 5:30 بحال هكا، مشينا وعاودنا رجعنا تقريبا مع 8، 8 الا ربع، 8 قل 15 دقيقه، وهي تقول لي واحد اختنا راه 8 غيدوز. جيت دابا راه تقريبا هادي 8:30 والو. والله يا امهم الا سمرنا عليهم، شوف شحال واحد الساعتين يا جاي هكا. قال لي هاد السيد هذا ماشي ساعتين وحنا سامرين عليهم باش نجيبو، ها هو جاي هكا. هما كيقول لك هو جاي، هو جاي، باش تجلس تعيا وتنوض. المهم هو جاي من هاد الجهة هادي، حاول نحط الكاميرا في هاد البلاصة هادي باش يشد شي فيديو. طويل اصاحبي طويل. وناري. خير كبير هذا، المرة الثانية جاي ال train، داكشي اللي ما صورتش لكم قبل نعاودو نصوروه لكم دابا باش يطلع فيديو زوين. ها هو جاي عاوتاني. جينا ثلاث المرات وصورنا لكم جوج المرات، اش بيتو مازال؟ وصافي وصافي. المرة الثالثة كيدوز تقريبا في واحد الساعة، تقريبا شي ساعة، هذا قصير بعدا شوية.